السلام عليكم حبيباتي، وش اخباركم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله كامل تكونوا بصحة جيدة ومتهنين. جيتكم حبيباتي بفيديو جديد في القناة. قبل ما نبداو نصلوا كامل على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. Bon البنات، عندي ياسر ما طليتش عليكم فيديو، عندي 2 jours وقيله ولا 3 jours normalement. كيما راكم تشوفوا جيت نوجد معاكم حليبي. كل مرة كيفاه، ساعات يفطر راجلي وحده، ساعات نفطر انا وياه. نهار نفطر انا وياه ما نصور لكمش، كي نفطر وحدي نصيب راحتي باه ندير الحليب. هنا كيما راكم تشوفوا درت كيله تاع نسكافيه ودرت كيله تاع الماء وطلعتهم مليح بهذيك البنات الضرب اليدوي هذاك اللي يطلع. كيما راكم تشوفوا قلقني ما يطلعش فيسع البنات، وليت رحت استعملت ال batteur، يعني اللي ما عندهمش هذيك يعني يقدروا يديروا بال batteur البنات. وبعد عندي شوية مارشميلو كنت حطيته كما شفتوا في كنت حطيته، يعني المهم درته هكا normalement او بارد هذاك النسكافيه الماء تاعو واني درتو بارد البنات، والحليب كان دافي شوية هكا، كنت حبيت نشرب حليب شوية دافي يعني ماهوش سخون ياسر. الحليب ما طلعتوش البنات، حركت كلشي مع بعضه وشربتهم بالصحة والهنا. كما راكم تشوفوا l'évier تاعي كان فارغ، ما عنديش لماعن. قلت لكم الحاجة اللي طيح نغسلها وكيف تشيح نرجعها، يعني كيف تسقطر directement نرجعها. هنا راجلي كان جاب لي شوية حوايج، ما صورتش معكم كلشي البنات باه هكا la vidéo ما تجيش طويلة ياسر. هنا جاب لي الدجاج les cuisses كما راكم تشوفوا هكا، يعني مشني انا اللي فصلتهم، كان جابهم كيف هكا. عندي هذاك chalumeau كنت شوطت به الدجاج، يعني كان عندي الدجاج راح نخليه بالجلده تاعو و normalement الاخر نحيت له الجلدة. كما راكم تشوفوا هذاك chalumeau يحرق على كيف، خير من انك تحطيه فوق النار تاعك وكامل. على بالنا الدجاج ما يصلحش تحطيه في البلايص ياسر تاع الكوزينة هاك، ما تغسليش كامل البنات. مانيش عارفه واش نهدر، l'essentiel عجلت البكتيريا هكا كيما نقولوا. يعني de préférence البلاصة اللي ديري فيها الدجاج تكون فارغة، ما فيهاش لماعن، ما فيهاش هكا، وتغسلي كلش من بعد بالجافيل وكامل. كيما راكم تشوفوا كملت الدجاج directement رحت غسلت البلاصة اللي درت فيها، يعني انا كنت نظفته في البلاصة هذه وشوطته في البلاصة هذه وغسلته في l'évier. كيما راكم شفتوا l'évier كان فارغ، يعني استعملت الدجاج غسلته و l'évier كان فارغ البنات. Voilà، حطيت الدجاج يسقطر من هي. كيما راكم تشوفوا كاين اللي شوطته وغسلته، وهذاك ال carcasse ثاني غسلته اللي يجي لاصق في les cuisses البنات، عرفتوه، هذاك ثاني غسلته. ساعات تلقوا فيه شوية دجاج، يعني اللي عندهم قطوط ولا يطيبوه للقطوط، انا استعملته حتى انا درك تشوفوا. وقلت لكم كاين اللي نحيت له الجلدة وكاين اللي خليت له الجلدة وطلع ابيض على الكيف، يعني حتى الحرقة هذيك تقراطوه بالموس البنات يتنحى له facilement، يعني تغسلوه هكا بيديكم بركة ولا بالموس راح يتنحى لكم هذاك الحرق كامل ويجي شكله même في الطياب يجي شكله مليح هكا، والعين توكل قبل الفم. هنا راجلي كان جاب لي الحوت ثاني كنت غسلته. كما على بالكم انا راني نخلي له الراس تاعو الحوت، sinon نحيلو كلش تاعو من الداخل، الراس نخليها غير الشكل برك البنات هكاك باه يجي شكله باهي في الطياب. هذه هي. وهنا بعد ما كملت هاني غسلت الحوت، غسلت l'évier كيما راكم تشوفوا بالقرص بهكا ريحه الحوت، نعرفوا نهار اللي يجي فيه الحوت راهو صامت خلاه، و يعني راح تخمجي ياسر الكوزينة تاعك والريحه كامل تقعد تفوح، de préférence تخرجوا زبله حاشاكم directement. هنا كنت غسلت l'évier تاعي bien بال lessive بالبينغو هذاك ريحته ما شاء الله ال bleu. وثاني عصرت القارص البنات وحكيته، ومن بعد زدت عصرت القارص اخرى ودرت فيها lessive البنات وحكيتها بالشاي، يعني قارص كما شفتوا وحكيت même حتى كيف تشلو تهبط دمعة ما كانش. كيما راكم تشوفوا البنات، تشوفوا كيف نشلل، يعني حتى الدمعة هذيك اللي تجي تاع ليدام ما كانش، صافي الماء يهبط directement البنات، parce que القارص ينحي. ولا ثاني اغسلوا بالقهوة، لكان عندكم القهوة في ال presse راح ترموها ولا اغسلوا باها ثاني البنات على الكيف. كيما راكم تشوفوا، شوفوا l'évier تاعي هذاك راهو فسد لي بال شو اسمه esprit de sel البنات، غلط كنت غسلت وصبيت ثما وفسد لي، يعني حتى جيت فيها وما تجيش في العبد normal البنات. كان فزت لي الجهة هذه صغيرة، لكن فزت لي الكبيرة نهبل معليش، كي تجي في الحاجة كيف هكا البنات وما تجيش في الصحة، الفايدة غير في الصحة البنات. كيما راكم تشوفوا بعد ما كملت غسلت ونشفت الحالة مليح وغسلت l'évier تاعي ال potager كامل نشفت الحالة مليح، كنت درت الفليتوكس هكا قبل ما نبدا نطيب البنات. هذه هي. من بعد جبت البرمة تاعي هذه الصغيرة اللي راكم تشوفوا فيها، هاني حكيتها على الكيف، يعني نظيفة تشعل. هذاك ال carcasse اللي كنت غسلته كنت جيت هنا قليته بال bien كيما راكم تشوفوا به بالقروش كامل، l'essentiel راهو نظيف بال bien. ومن بعد ما تقلى مليح كيما راكم تشوفوا لصق حتى في البرمة البنات. رحت نحيت هذاك الدجاج هذا واش لقيت فيه، والباقي لقيت قطة مديته لها، يعني خليت سهم القطة كيما نقولوا. هكاك باش يدير لي البنه بركة البنات. راح ندير روز مفلفل. هنا كنت قصيت بصله كبيرة كما راكم تشوفوا، انا مالفه البصله نقصها اخشن من هكا، sinon المرة هذه درتها غير هك برك وخليتها تتكرمل مليح. تحبوا ديروا الفلافل ثاني ديروا، اللي حاب الحار يدير فلفل حار، يدير فلفل حلو، يعني راح تجي مليح بالخضره. كنت درت زروديه وكنت درت جلبانه، والخضره اللي تحبوها في الروز البنات يعني تقدروا ديروها. انا درت غير جلبانه ودرت غير الروز، جلبانه راهي جامدة وكامل. قلت لكم درت الروز الجزر ونخلي كلش يتقلى. كنت درت ثاني شوية ملح باه يطلق الماء تاعو ويتكرمل لي من بعد. هنا الروز كنت غسلاته وخليته يترنخ كيما راكم تشوفوا، راهو مغسول ومشلل على الكيف. الروز طويل، هذا رز بسمتي الهندي البنات، normalement هكا مكتوب في الورقه، normalement نسيت ما صورتش لكم. قلت لكم نخليه يتقلى مليح مليح مع هذاك البصل. البصل راح ما يخليش الروز تاعكم يلصق في البرمة البنات. كيما راكم تشوفوا هذاك الحرق تاع الدجاج كله ولا هذاك اللي لصق كله راهو تنحى مع ال jus تاع البصل البنات. هنا كنت فوحت بشوية فلفل اكحل، كنت درت فلفل احمر حار ثاني، ودرت شوية من اللفاح تاعنا هذا اللي قلت لكم راهو مخلط البنات، فيه تابل، كرويه، l'essentiel ما فيهش الكمون. ناكد ديما على اللفاح تاعي ما يكونش فيه الكمون، باه هكا نقدر نطيب به اي حاجه. يعني انتم اللي تقولوا l'épicerie هو اللي وشي يدير لكم فيها البنات الفاح، sinon اللي حاب يخلط وحده يخلط راس الحانوت، تابل، كرويه، فلفل اكحل، هكا ديروه واش تحبوا. هنا الكيله تاع الروز كنت كيلت بالكاس هذا البنات، كيله واحدة تاع روز وشللته. Sinon درت 3 كيله تاع ما، كاين اللي يدير زوز. انا كي عاد عندي الخضرة وكامل استغليت اني ندير كاس اخر باه يطيب لي هذاك الخضرة ويجي شارب على الكيف. كيما راكم تشوفوا بعد ما نشف لي اتغالى مليح الماء البنات، هو هز الغلوه directe وانا نقصت الماء، نقصت النار خلا وغطيتها حتى نشرب لي. كيما راكم تشوفوا خليته هكا مندي شوية ومن بعد نغطي عليه، وكيما راكم تشوفوا النتيجة كيما على حبه، كل حبه وحدها. يعني هيا لا عينكم. درت 3 كيلات تاع ماء بكيلا روز مع الخضرة البنات. كنش ما عنديش الخضرة ندير غير زوز بركة ويطيب لي على الكيف، اصلا الروز هذا طيب. قلت لكم نغطي عليه ونخليه، طيبته هو الاول. هي كنت نطيب في التاي البنات. كان جاب لي راجلي نعناع اخضر. هنا كنت نقلي في هذيك السردينه ولا الحوت اللي جابوه ما عرفتش اسمه، بعد ما نقيته مليح bien sûr. هنا هذا هو الطبق تاعي تاع نهار اليوم. هذاك الروز راهو طيب على حبه. السردينه كنت تقريبا شويتها البنات، يعني ما حطيتش لها الزيت ياسر، وكنت ثانية قدمتهم مع القارص bien sûr، الحوت نقولوا القارص. هنا كنت درت هذه السلطه، كان عندي خيار، طماطم، درت معاهم شوية بصل ودرت النعناع يابس هكا من الفوق. التوانسة normalement يديروا نعناع يابس في السلطة هذه التونسيه، normalement هذه هي السلطة التونسيه، كي يديروا فيها قداه من يعني خضرة ياسر، كاين حتى اللي يدير فيها الحشاوش البنات. ما باليش، l'essentiel انا كانت عندي الخضرة هذه كنت درتها كيما راكم تشوفوا، قطعت كل شيء رقيق ودرت النعناع اليابس من الفوق. هذه هي بنتها، هما كي تفرجت الفيديو يديروها كيف هكا. قلت لكم الحوت تاعي كيما راكم تشوفوا راهو تقريبا شايح من الزيت، يعني ما فيش الزيت presque خلاه. كنت هكا شويتو هكا يجي صحي اكثر بنات وما يجعكش في قلبك، وتعصري القارص ولا من بعد تشربي jus تاع قارص هكاك بالصحة ولهنا، وشهيتكم في الجنه، واللي سخفت كامل شهيتها في الجنه. هنا كنت نسيق البنات en même temps كان طاب التاي تاعي، كنت صبيت في هذا الكاس كبير. حطيت البريق عند راس راجلي زي الشياب تاع بكري البنات، حطيت له البريق والكاس الصغير، وانا كنت صبيت روحي هكا باش نقعدش نصب بشويه، يعني حتى لو كان يبرد normal. كنت نسيق وفي نفس الوقت ندي كل مرة رشفه هكا. طلعت الطبلة الفوق الكراسة وكامل فوق ال potager، وكنت لهنا قلت خلي نسيق ونحط، parce que قبيلة درت الفليتوكس، والفليتوكس هذا اللي شريته البنات ودوك نصوره لكم في فيديو اخر، ما يسيبش لي دم في الارض زي هذاك الازرق ولا كحل، هذا راهو كبير. في نفس الوقت كنت نغسل في القش البنات، القش طول ما يفرغش عندي انا من الدار لهنا، الحاجة اللي طيح نحب نغسلها هكا. راجلي قال لي هريتي لي القش كامل بالغسيل. ساعات نعطاها كل يوم نغسل، وساعات والله حتى تتعمر السلة. هذه هي كل مرة الاحوال كيفاه البنات. ربي قدرنا وخلاه مع هذه سخانه والله، يعني malgré اي رحمه ربي ال période هذه، والله راني نوقف في الكوزينة وندور، والله يعني الحمد لله يا ربي. كما راكم تشوفوا كنت رغونت الارض تاعي bien، حكيتها. خفت لا يظهر فليتوكس دار لي ليدام وكامل، وليت حكيتها مليح كما راكم تشوفوا. ومن بعد نجبد هذاك ليدام كامل، نجبدو الرغاوي، voilà نجبد الرغاوي مليح نخرجهم. بعد ما نخرج الرغاوي باه نعاود نشل البنات، يعني هكا باش ما تقعدليش الرغاوي ياسر في الدار وباش ما تشهبش ليا الارض. الحيط هذا كنت غسلته parce que ساعات يتكتر لي عليه من هي البنات. ما تقولوليش اغسلي الباب تاعك هنا، راهو الباب هذوك ما حبوش يتنحوا حتى نقعد لهم، مانيش قاعدة طول في الدار البنات. هنا كنت شللت هذه الباب راني غسلاتو، ودرك نشلو هكاك وبقوا فيه هذوك les taches ام اللصقه البنات، هذيك هي اللصقه تاع الباب اللي تجي تاع الالومنيوم منا ومنا، ما حبش تتنحى من داخل، اني نحيتها على الكيف من برا ما تنحتش لين تخلي لي الباب تاعي يبان موسخ. هذه هي كنت غسلت الباب وشللتو، كنت غسلت ثاني هذاك الحيط تاع ال faïence البنات وشللتو. هنا ثاني كنت شللت الارض وراني قاعدة نجبد في الماء تاعها bien sûr، ومن بعد نفوت بالنشافه وديروا شوية سانيبون ولا ريحته تكون مليحة، ويعني الريحة اللي تعجبكم، وفوتوا بالنشافه. هذه هي. وبعد ما كملت النشافه تاعي البنات حاشاكم، كنت ثاني سيقت البالكون، ومن بعد قفلت الدنيا نظيفة مفحفحه، ال potager تاعي فارغ، يعني نعرفوا نهار الحوت صامت، القش كملته ونشرته. هنا كنت غسلت les tapis ثاني وحطيتهم فرشتهم انضاف، يعني طبلة فارغة، ال potager كيما راكم تشوفوا فارغ، المقله غسلتها تهنيت من الحوايج تاع الحوت. هذه هي. هنا كان بقالي الرز كيما راكم تشوفوا، يعني على حبه، يعني حنا ما زلت وريت لكم، normalement كنت زيد نوري لكم لهنا كيفاه الرز بقى على حبه malgré برد وتغدينا وكامل. انا كنت رجعت الماعن بعد ما كملوا سقطروا لي، بقى لي غير هذا الكاس تاع التاي تاعي وتاع راجلي بعد ما كملنا. هذه هي البنات. وبعد ما كملت وقعدت في نظافة، قلت لكم كان جاب لي راجلي الخضرة ما صورتش معاكم بحكي الفيديو ما تجينيش طويلة. كنت فصصت اللوبيا غريني اللي كان جابها لي كيما راكم تشوفوا، حاشاكم نوري لكم في الزبله. كنت فصصت اللوبيا غريني، كنت ثاني درت اللوبيا خضراء نقيتها وقسمتها يعني بالحجم اللي نحبه انا، ومن بعد نغسلها البنات obligatoire تتغسل قبل ما تتخبى. هنا ثاني كنت نقيت الثوم، خليت غير الراس هذا on sait jamais ندير سلطة مشوية ولا، puisque او جاب لي الفلفل جديد يهبل. انا كنت غسلت الثوم، دوك نحيلو هذو الريوس كامل وهذوك الضربات كامل نحيهم لهم البنات. الثوم هذا الكبير نحبه، وكي عدت مانيش قاعدة ياسر في الكوزينة ولا مانيش قاعدة ياسر في الدار، تسمى الخضرة اي في ساعة تفسدي، surtout هذو البنات. على هذاك اول مرة راح ندير ثوم بالطريقة هذه، كنت نديرها بكري، من المرة هذه كنت قلت خلي نزيد نعاودها. انا جبت la boîte هذه من الفريجيدير باه نشوف، من ال congélateur باه نشوف واش فيها. لقيت عندي لوبيا خضراء déjà راني حطيتها في ال sachet وحطيتها في la boîte هذه، شوية جلبانه هذيك لقيتها كي جيت نطيب الرز، هذه بقات لي ثاني، قلت عا روز اخر ولا استغفر الله. قلت لكم البنات كي غسلت اللوبيا خضراء هذيك رجعتها في ال congélateur راهي قديمة، وكي غسلت اللوبيا خضراء شو لقيت فيها البنات؟ خضراء ما تبانش. على هذا قلت لكم لازم تغسلوا اللوبيا تاعكم. لقيت فيها هذيك الدودة والله ما تبان مع اللوبيا البنات، كي كانت شايحه ما شفت لهاش، انا والله ما نمسها انا. انا كنت ثاني غسلت اللوبيا هذه البنات وسقطرتهم، ومن بعد حطيتهم في هذوما ساشيات اللي تقفلوا البنات، يعني تخرجوا لهم نفس وتقفلوا عليهم وتحطوهم ثاني في ال congélateur. من بعد كيف تجوا تجبدوا ديروا لهم هكا برك تحركوا، تقدروا تقسموا ال quantité اللي حابينها انتوما. هذه هي. وقلت لكم الثوم شوفوا بعد ما نقيتو وكامل جيت حنديروا بالطريقة هذه، ديروها وما كمش راح تندموا، تحطوه في ال congélateur ما يفسد لكمش. كنت حطيت عليه تقدروا تقولوا زوز مغارف تاع الملح البنات هكا ما يفسدش، و même كي طيبوا به يجي بنين. وشي اشفوا باللي راهو الثوم تاعكم فيه الملح. وهنا كنت درت عليه quantité تاع زيت، تقدروا تقولوا كيله تاع ثوم بنص كيله تاع زيت البنات، هكا باه يجيكم كي ال pommade ولا يجيكم كيف الكريم. هنا راح نرحيه بال bras mixeur ولا في روبو كان عندكم. انا نحب بال bras هكا باش يرحيه bien البنات، يرحيه خلاه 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 البنات، يعني راح يرحي ما يخليكم حتى كعبه هكا تضمنوا. كي ظل في الروبو الاخر الموس راح يكون بعيد عليه كيما راكم تشوفوا. هنا ال quantité تاع الزيت راهي تبان، قلت لكم تقدروا تقولوا هي عندكم ميزانكم، بصح اللي ما يعرفش normalement كيلو ثوم بنص كيلو زيت وملحوه قلت لكم البنات هكا ما يفسد لكمش. كيما راكم تشوفوا ال texture تاعو جاية كي ال pommade هكا، جاي مهم مرحي وريحته تهبل، يعني حيقعد لكم جديد كيف هكا. راح نجيب les boîtes هذو، انا عندي هذو الزوز صغار يبيعوا فيهم les épices لبرا البنات، ولا كان عندكم des boîtes واحد اخرين ام يدخلوا ال congélateur normal. انا راني نحطهم في ال congélateur ما يطرشقوليش. هذيك ال quantité تاع ثوم البنات 5 ريوس تاع ثوم دارت لي هذو زوز بواطات، هاكم شفتوا الصحنه قدواه، الزيت الملح دارت لي زوز بواطات هذوما، نحطهم في ال congélateur. ووقت ما نحب نجبد ندير بالمغرفه هاك تتهز ليا facilement، يعني تجبدوا بالمغرفه ما كمش راح تتكسروه ولا تديكونجلوه ولا هكا من ال congélateur تجبدوا وترجعوا direct البنات. انا رحت شريت شوية حوامض وقلت خلي ندير قاعدة simple، malgré مانيش مالفه بالقعدات ومانيش مالفه بالحوايج هذه، sinon قلت خلي ندير بالشي اللي عندي. قلت لكم خرجت سخفت على هذو الحوامض، انا نحب الحوايج الحامضه، رحت شريت غير من هذو، شريت من هذو البنات. الحوامض. voilà، كاين ناس تحبهم ياسر. احنا هنا في ونزا عندنا حانوت spécial يبيع الحوايج هذه، يعني انواع اشكال غير اللي تحطي عليها يدك. 100 غرام ب35,000، كاين تاع 45,000. كاين شي ثاني شوية مكسرات، هذا ال mélange. وثاني كان زوجي شرى الشيبس، انا ما نحبهاش، انا نحب هذا، انا نحب المارشميلو. البنات، قلت لكم تجي واحدة normalement 15 mille ولا 16 mille. البنات، فيها les couleurs كل كيما راكم تشوفوا. قلت لكم كنت راح وزدت طيب التاي جديد تاع الصباح، عطيناه الحس. déjà كنت في الليل طيب التاي جديد، حطيت هذا، حطيته في البريق هذا. كنت حطيت ثاني هذو الكيسان، كنت حطيت هذاك اللي حاب يهز مارشميلو، كاين اللي حاب يخلطو. كنت حطيت ثاني شوية تاع بطيخ، شوية تاع الخوخ، كيما راكم تشوفوا في الرغوه هذه اللي درتها بالبرا. البنات، يعني ما خدمتوش تاي هكا كيما يديروه، يخدموا هكا وهكا، mais من بعد غاضتني، يعني بقيت بالبرا نضرب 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 ونطلع فيه بال bien هكا. هنا كيف جيت وحطيته في الصاله، كان راجلي يوجد الشيشه. كان البنات كي حطيته في الصاله ما لقيتش خلاه الرغوه هذيك، يعني غير كيف تجي تصبي. قلت لكم كنت درت حطيت كاس اخر، on sait jamais جينا كاش واحد ولا. قلت لكم حطيت كاس اخر، on sait jamais جينا ضيف ولا حاجه، سلفي ولا يقعد معنا. هذه هي، قلت لكم كيف نصب التاي في الاخر راح يدير لي الرغوه كما راكم تشوفوا، malgré فيسع وتروح. وهنا نكون وصلنا لاخر la vidéo حبيباتي، ان شاء الله تكون عجبتكم. الى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله، نخليكم على خير. ما تنسوش j'aime و commentaire و partage la vidéo. تهلوا في رواحكم et bye bye.